حاجه كنشكروا على الدوله المجهودات اللي كتقوم بها معنا في هذه المرحله اللي حنا كتمر بها البلاد. وثاني حاجه كنشكروا الناس جميعا خصوصا وزير الصحه اللي كتف بزاف المجهودات لهذا الوباء هذا والقضاء عليه بالمساعده ديال الناس ديال الصحه. ثاني حاجه بالنسبه لنا حنايا كميدان ديال الصيدله فاحنا كنحاولوا للماكسيموم اننا ننصحوا الناس ونوعيوهم ونوفروا لهم كاع الاشياء اللي كيحتاجوها بالنسبه لمقاومه هذا الداء. اولا باسمي وباسم جميع صيادله يعقوب منصور كنشكروا السلطات المحليه والطاقم الطبي اللي شرفوا على هذه المبادره، لان سمحوا لنا باش ما نتحركوش، خلونا في المحلات ديالنا يعني قدام المرضى ديالنا ولي باسيون. وثانيا هذه بادره طيبه لان باش نحدوا من هذا الوباء وما نخليوش ينتشر، بداو بالطاقم الطبي. وكنتمنى بان هذه المبادره ديال الديبيستاج تعم جميع المغاربه باش نحدوا من هذا الوباء ان شاء الله الرحمن الرحيم. Aujourd'hui nous avons reçu une équipe de médecins. Donc dans le cadre de la campagne qui a été initiée par le ministère de l'Intérieur en collaboration avec le ministère de la Santé pour qu'on puisse nous dépister, nous en tant que pharmaciens et équipe officinale, donc pour qu'on nous fasse les tests pour le Covid-19. Comme nous sommes des professionnels de la santé et que nous sommes en première ligne avec le citoyen marocain. Voilà, donc nous espérons que cette initiative soit généralisée pour qu'on puisse faire le maximum de tests. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ومواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوش ديروا جيم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد ديالنا.